السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قاعد ندور في الفيسبوك ونشوف في ضيفة جابها الهادي زعيم على قناة الحوار التونسي، تقريبا الناس الكل تحكي عليها. الضيفة هذه اسمها ضحى العريبي. ضحى العريبي هي ناشطة وكذلك صنيعة محتوى على تطبيق التيك توك والانستغرام وغيره، يعني كل واحد تلقاه ناشط في اليوتيوب، في الانستغرام، في كذا، يتسمى صانع محتوى. ضحى العريبي جت في برنامج الهادي زعيم على قناة الحوار التونسي وقالت ان هي بطلت القراية من ال neuvième، واللي هي كانت تجيب في 3 معدل، واللي هي كذلك كانت تخدم في pâtisserie وكانت تاخذ في 200 دينار في الشهر. وضعيتها المادية كانت صعبة وصعبة جدا هي وعائلتها. ضحى العريبي مشات التيك توك وبدأت تشوف كيما برشا عباد يحبوا ينجحوا في ال domaine هذا واللي ما. ضحى العريبي قالت لي انا وليت في ساعة نجيب في 20 مليون. اكثر مرة دخلت منها فلوس في التيك توك قديش؟ في ساعة 20 مليون. هذا بعد سؤال تاع الزعيم. بعد ما قالت في الساعة نجيب في 20 مليون، الدنيا تهزت وتحطت. الدنيا تهزت وتحطت. علاش؟ كيفاش؟ علاش تجيب في 20 مليون في الساعة؟ هذا رزق من عند ربي والأرزاق تساق كما نعلم يا جماعة. لذلك احنا عندنا الحقد وعندنا البغض وعندنا الانواع الكل، ما يهمناش فيها قارية مش قارية، ذيك ربي سبحانه هو اللي يرزقها. ربي سبحانه يختار العباد، يرزق كذا وما يرزقش كذا. ويجيو حسب ما نشوف انا في برشا عباد اللي هما صحفيين واللي هما عباد، كيفاش تاخذ في الفلوس هذيك الكل؟ وانا قريت وانا bac plus 20 plus 30 plus 40 كل هذيك الكل. نعرفوا اللي القراية باهيه وكذا والمستوى كل شيء، لكن سبحان الله يا اخي هي ما قراتش، ما عندهاش الحق تحلم، ما عندهاش الحق تعمل فلوس. والله العظيم يا جماعه، وراس امي والله العظيم لا عندي بها لا علاقه، حتى علاقه، لا من بعيد لا من قريب، لا عملها abonnée لا عملت لي abonnée. لكن كي تشوف الكمية نتاع البغض وهكا وهكا، قلوب خايبة على الاخر. والله ذاك علاش عملت الفيديو، قلوب خايبه. علاش ما نقولوش برافو شافت حل اخر؟ هي ما قدتش روحها في القرايه، ما قدتش روحها في الدنيا، والدنيا صعيبة ونعرفوا الناس الكل قداش صعبت الدنيا، وما لقاتش روحها في بلادها، وتاخذ في 200 دينار من ال pâtisserie. تاخذ 200 دينار مش يعمل 200 دينار تفطر بها مع بيت الصباح 200 دينار. ما لقات، سبحان الله التجأت الى بعض المواقع وخدمت سبحان الله ومشات معاها، وتجيب حتى مش 20 مليون في الساعة، تجيب حتى 100 مليون. ان شاء الله ربي يزيدها ويزيد غيرها ويزيد اي انسان يطمح ويسعى باش يحسن من حاله. ونشوفك الراديوات والعباد تحكي ومش معقول. وشنو هي اللي مش معقول؟ مش معقول خاطر ربي يرزقها؟ شنو هو مش معقول؟ هي كان وصلت جات التلفزة معناها هي مؤثرة، معناها هي باقي ما يهمنيش فيها الحاجة هيك. تلفزكم الكل تاكم تقراو في الصحافة في السخط الكل، وهاكم تافهين تحكيو في مواضيع تافهة لا معنى لها. على الأقل هي ما نعرفش حاولت عملت فازة، وانت يلي مثلا قريت صحافة ولا عملت اي حاجة ولا مشيت لاي موضوع وما لقيتش خدمة، هاك حرت وتحاول تشوف الدولة كيفاش بتلوج لك في خدمة. هي ما حرتش رغم اللي هي ما عندهاش مستوى ثقافي كبير، والحمد لله وربي يكرمها وزادها وكل شيء. علاش هكا ديما قلوبنا خايبة؟ هذاك علاش ما نتقدموش، راه خاطر ما تقولش لخوك، ما تفرحش لخوك، ما تقولش لخوك برافو، ما تشجعوش، ليه تحقد عليه؟ وحتى كان ضحكت هكا والله فرحت وكذا، انت ما فرحتلوش، انت من داخل تغلي. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرض، صدق الله العظيم، صدق الله العظيم. طفلة هزيتوها كليتوها حشيش بلا ريش وبها وعليها، طفلة شفتها محترمة، اللبسة محترمة، متدينة كذا، حتى التدين متاعها محليه، ما عملت لكم حتى شيء. سألها سؤال جاوبت عليه، ما جاتش هي التلفزة قالت اسمع يا عباد انا راني نخرج، ليه ما قالتش هكاك؟ وتخدموا بال buzz ولادي زعيم هاو صحافي هاو قدم، ما يسأل فيها في اسئلة نتاع buzz، قداش تخلص قداش كذا كيما الناس الكل. هيك مريم الدباغ اش بيكم ما كلمتوهاش؟ خاطر لاباس عليها و blonde وبنت اللاك وبنت كذا، هذه خاطرها مسكينه زواليه وربي يكرمها. يلزم هكا نعس ويلزم نبتبتوا على بعضنا، في عود نخدموا، انت تخدم وانا نخدم ونتلهيو في رواحنا. surtout ليه هذاك شبيه خذا هكا، هذاك شبيه عمل الكرهبة، هذاك شبيه بنى دار، هذاك شبيه نقز، هذاك شبيه عليه. ربي سبحانه رزقه، ربي من نهار اللي تولد كتب له ربي في ال date المعينة هذيك باش يرزقه ربي. انت تكحل في قلبك وباش تموت وباش تجيك جلطه، ما ولا باس انت ولا معناها، سواء على الرجل ولا على المرأة، نحكي على الزوز. ان شاء الله ربي يعطي لكل انسان يسعى، وان شاء الله ربي يزيد اللي عنده، وان شاء الله ربي ينوب باللي ما عندوش، ويزيونا يا جماعه، بجاه ربي يزيونا. شوفوا المصارى وشوفوا المغاربة وشوفوا كذا كيفاش صناع محتوى ناجحين، كيفاش معناها واصلين العرب العربي الكل، واحنا الطفلة كبداية مازالت ما عملت شيء، مسكينه راه ما عملت حتى شيء على التيك توك كذا وكذا ودار شنيا وكتلم فاك les cadeaux هذوك نتاع التيك توك وتاك خويا جابت 20 مليون، ربي يزيدها. لا حول ولا قوة الا بالله. ونعاود في اخر الفيديو، ان شاء الله معناها في اي حاجة نتاع اي انسان باش يعمل محتوى معين عبر يا تيك توك يا انستغرام يا فيسبوك ينجح به، وربي يعطي لكل انسان يسعى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.